بسلسلتنا الرمضانية بيبي نايا بتختار علم من أعلام الدول العربية ونحن بنعمل إفطارها. في الحلقات الماضية بيبي نايا اختارت لبنان، مصر، تونس، السعودية، الأردن، موريتانيا، الجزائر والمغرب وسوريا والبحرين. أقولكم اليوم بيبي نايا شو حتختار؟ 3 2 1، يلا يا بيبي نايا اختاري الكويت. صباح الخير جودي، كايا ونايا. صباح النور. كيفنا اليوم؟ ماشي حالنا. جاهزين لفيديو اليوم؟ ايه. اليوم بيبي نايا اختارت علم الكويت، فحيكون افطارنا من الكويت. جاهزين نتعرف على المطبخ الكويتي؟ ايه. Let's go. رمضان بيحلى مع جودي، كايا ونايا. وبما انه اليوم يا بنات افطارنا من الكويت، فمواش ربيان هو اساس السفرة الكويتية. ما بعرف اذا قلت اسمه صح ولا لا. صح. المهم بدنا هلا سمنة، بصل، بهارات وروبيان. يلا حطي يا جودي السمنة. Okay كيكي، حطي البصل قبل لا. قبل البهارات. قبل بال. لا مش قبل البهار. برا برا. لك البهار بنحطهم على البصل والروبيان يا كيكي. ييه يا كيكي، يا الله، حطيت البهارات قبل البصل. يلا البصل. وي، ونيني بدها تساعدنا تحط الروبيان بعدها. فايقة نيني هلا. ايه ايه ايه، حطيه، حطيت له كركم للروبيان. انا بساعدك. Okay برافو بنوتاتي. وهلا ماما حتاخدهم على النار. Bye bye. وهلا من بعد ما قلينا الروبيان والبصل، البنات بدهم يحطوا كل هيدول المطيبات، بقدونس وشي ما بعرف شو اسمه الثاني، طماطم وبندوره. يلا حطوهم، حطوهم فوق الروبيان. يا بيي انا الشيف نايا عم تساعدهم. انتبهي يا حسن بس please ما تحرق ايدها please يا بابا. Okay بندوره، برافو كيويا. يا بيي انا اللي ساعدت، شطورين شطورين بنوتاتي، برافو. هلا نيني عم تخلط، اخلطي يا نيني، شاطرة، برافو نيني. وهلا ماما حتاخدهم على النار. برافو. ومن بعد ما استوى الروبيان شلناه على جنب، وهلا البنوتات الحلوين بدهم يحطوا الرز. يلا حطوا الرز كتير سخن. Oh my God، تركنا شوية روبيان بالطنجرة. Okay يلا يا كيكي حطي لنا مي please يا ماما. Oh my God. Okay. يا Okay بس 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 بس. Okay thank you يا بنات. Welcome. وهلا على النار. رمضان بيحلى مع جودي، كايا ونايا. هاي السفرة الكويتية صارت جاهزة، والموش الربياني أكيد كل أهل الكويت بيعرفوه لأنه الطبق المفضل عندهم. طبعا عملنا شوربة الهريسة. نعم يا عمري، شوربة الهريسة مثل تاعية البحرين، بس هي بتجي مي أكتر. إيه يا عمري، بدنا نبلش بهاي. ليكي ماما سلات حمصي بدي سلطة. إيه. يلا هلا صار لازم نقول اللهم لك صمنا وعلى رزقك افطرنا فتقبل تقبل منا. بسم الله الرحمن الرحيم. الهريسه جربناها بالبحرين نحن، بس هاي بتجي كتير مخفوقه ومي اكتر، juicy اكتر. صار وقت نقيم الشوربه الكويتيه. قيميها من 10. ها حشة كمان من حشة. عن جد لانه كتير طيبه. وانت قيميها من 10 يا كيكي. حشة حشة. الله، وانا كمان بعطيها 10 من 10. على فكره كتير طيبه كتير عن جد، اللي مش ضايقها لازم تجربوها. وكمان كتير سهله. وكمان هي صارت مثل حشينة، حشينة. شو شو عجينة؟ شوربة يا ماما، شرفتيني. انا بيقولوا اني كنت اعمل اكل. شو هاي؟ عم تأكدي لهم انها عجينة انت. لا مش عجينة، شوربة عندهم ساكتين، عندهم ساكتين. Okay. رمضان بيحلى مع جودي، كايا ونايا. وهلا صار وقت الطبق اللي كلنا ناطرينه اللي هو مووش الروبياني. يلا قربوا لي صحنكم يا بنات. Oh my God، ريحته ريحته yummy. انتي كمان محمسة تدوقي يا كيكي؟ اكيد ايه. Yummy. وهيدا لماما. Oh my God، انا شوي؟ لا please قربي صحنك رح احط لك salad. وهلا بابا عم يحط للبنات كمان انا كمان بصبي الصحنة. ايه ايوه yummy. قربي صحنك لبابا please. Okay بابا شوي salad. يي يا بابا، ولماما كمان please. yummy. اليوم بابا عم يسكب لنا yum yum. وهلا صار وقت ندوق، لانه في كم ضروري تقول لهم، عم نقول لهم انك عم تدلعنا. يلا ندوق الرز. جاهزين ندوق الرز يا بنات؟ yummy. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. حطوا قريدة سوية، okay؟ حطيت. شو انت عم تاكلي الملعقة الكبيرة هالقد محمسة؟ شو؟ طيبة. طيبة؟ أكيد طيبة؟ والله. ها؟ دوقي لقمة تانية، دوقي لقمة تانية. الله، أنا عن جد انصدمت بطعمتها، ما توقعت هيك الطعم تكون كتير طيبة. بنهنيكم على الأكلة. أول مرة بجرب الرز مع القريدس وعن جد طلع كتير طيب. كيكا شو رأيك بالرز؟ طيب؟ حبيتيه؟ برافو يا كيكي، عن جد كتير طيب. بهنيكم على هالطبق المثالي. وهلا صار وقت نقيم الطبق الكويتي. ايه انا بقيمة، انت قبل. انت قبل. لا انت. لا والله انت. لا انت. طيب انا بقيمة 1000 من 10 لانه عن جد كتير طيب. وانا كمان 1000 من 10. انت عم تاكلي قريدي بالملعقه الكبيرة؟ رمضان بيحلى مع جودي كايا ونايا. انتوا بتعرفوا شو نسينا؟ نوسة family. نسينا شعارنا نوسة family، حب شعب تاجمية. دايما عم ننسى نعمل لكم الشعار ونتركه لاخر الفيديو. ولا ولو شو؟ فيديو جاي. فيديو جاي؟ إيه. نختم الفيديو؟ إيه. وتاكل على راحتها صدقيتي. وهلا صار لازم نقول لهم لانه رمضان احلى مع جودي كايا ونايا. بنحبكم كثير ونشوفكم بالفيديو جاي.